سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. هذا اول فيديو ليا في قناتي. مرحبا بكم كامل. قلت نبدا معاكم بحاجة حلوة. قلت ندير لكم وصفه البسبوسه سهلة وخفيفة وليه ليه ما كانش بسبوسه بنينه كيما هذه. درت الشربات، درت كاس ونص سكر مع 3 كيسان ماء ومع القارص، وحطيتهم يغليو حوالي 10 دقائق. من بعد من جهة رحت درت récipient فيه 2 عظمات، ودرت نص كاس سكر ونص كاس زيت، ودرت رشه ملح و la vanille، وضربتهم بال batteur، ولا ديروهم بال fouet اللي عندكم، هي من الاحسن بال batteur. وما تنساوش ديروا مبشور ليمون، ولا تحبوا تعوضوا مبشور ليمون بمبشور البرتقال، وطلعوهم مليح كما راكم تشوفوا. بعد ما طلعتهم كما شفتوهم، وليت روح درت كاس حليب، حطيته، ومن بعد وليت نكيل عينكم ميزانكم سميد، درت كاس سميد ونص كاس جوز الهند و 2 paquets تاع خميرة الحلوى. ومن بعد خلطتهم كما راكم تشوفوا بال fouet. بعد جاتني شوية سائله هكا، ما جاتنيش القوام كما حابة انا، وليت نلحق بالكاس. لحقت هنا زيد كاس سميد وخلطت كما قلت لكم البنات عينكم ميزانكم. هنا بانت لي هذيك القوام تاعها، وليت غطيتها حوالي 10 دقائق. من بعد ما غطيتها ونحيتها لقيتها بانت لي ناشفة هكا، وليت لحقت عليها نص كاس عصير الليمون. وكما قلت لكم العصير الليمون تحبوا تعوضوه بعصير البرتقال اللي عندكم نتوما، وخلطتهم وجاني القوام قد قد. ومن بعد déjà كان ال plat تاعي درت فيه غير الزيت، دهنته بالزيت باه ما يلصقليش، وحطيت هذاك الخليط في ال plat. من بعد ما حطيت هذاك الخليط في ال plat كامل، وليت درت الكوشة تاعي déjà شعلت عليها على 180 درجه، وحطيت هذاك الخليط يطيب، يطيب لي يحمر من الفوق ومن التحت، ونعاود نرجع نحيه. من بعد ما شفتوها كيفاه طابت وحمرت من الفوق ومن التحت، وليت نحط في الشربات، وكل من نحط الشربات تشرب تشرب تشرب. نكملت هذاك الشربات كاملة حطيتها. ومن بعد البنات تحطوها في الفريجيدير 5-6 سوايع كيما حبيتو نتوما، و même كنت تخليوها تبات وسي تجي بنينه بزاف. من بعد ما بردت لي انا كان عندي المعجون، اي معجون عندكم توت ولا مشماش اللي عندكم نتوما ديروها بيها. وليت درت هذاك المعجون انا كاملة من الفوق. من بعد ما حطيت المعجون ودرت في هذيك البسبوسه، وليت عندي جوز الهند، وحنا اللي يحب جوز الهند كيما انا يكسر على روحه، وليت حطيت جوز الهند زينتها من الفوق. لهنا كما قلت لكم déjà بردت البسبوسه وحطيت المعجون هذاك، وليت حطيت فوق من المعجون جوز الهند. والذوق ذوقكم والاختيار اختياركم، ودبروا راسكم واش حبيتوا نتوما تاكلوا. انا حبيت جوز الهند ودرت جوز الهند. وهنا كما قلت لكم بعد ما بردت وزينتها وكامل، وليت قصدتها باه نتقهواو بيها. جات بنينه بنينه وسهلة تاع ليه ليه. وهكا نكون وصلت معاكم لاخر فيديو. ما تنساوش ديروا لي like واشتراك وتفعيل الجرس باه يوصلكم كل جديد، واعطوني رايكم وش حبيت ندير لكم في الفيديو الجاي. و bye bye، مع السلامة.